من خرج في طلب العلم من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع فهو في سبيل الله حتى يرجع من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله سبيل الله حتى يرجع من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله سبيل الله حتى يرجع حتى يرجع من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع